المعلم السوري وقت يدلل عامله. العمى ايش هذا معلم؟ انا ما بقى اشتغل. يا زلمة مستحيل تكون معلم انت. خير يا شباب، ايش بكم؟ ايش مضايقكم؟ انت حطيت لي المروحة جنبك ونحن متنا من الشوب ما نحسن نشتغل. يا زلمة على اساس عم نشتغل عند سوري دللنا. مشكلتكم مشكلة مروحة؟ لعيونكم هي مروحة. العمى فاضي، ايش هاد معلم؟ خيو انا هيك ما بشتغل، ها ما بزبط معي ابدا ابدا. خير ايش في كمان؟ زلمة ايش بك بالك حاسس فينا؟ نحن بني ادمين بدنا مي باردة، دوم عم تشربنا مي سخنة. عيونكم احلى شباب، البراد جاي على الطريق. يسعد دينه، هذا هو المعلم السوري اللي مدللنا. معلم ايش بك؟ والله نعسانين، وين القهوة؟ وين النسكافيه؟ يا معلم والله نديم معه حق، عم نشتغل عند سوري حتى انترنت لازم تركب لنا. لك عيني اذا كنت سوري عندك تقلبوا لي اياها نظافة علي بابا؟ لا يا معلم، ليه عم تجور علينا؟ معلم منبطل هوسه ضليت عم تجور علينا. بعد ما سويت كل هالشي معكم عم تقولوا لي لسه ما جرت عليكم، برا ولا هلا جرت عليكم. بالناقص يا سيف، ضبضب لي بيضاتك وخلنا نشد الرحيل، مو لعيونك.